السلام عليكم. النهاردة هوريكم طريقة البشاميل بطريقة جديدة ومختلفة. معانا هنا طبعا هنسلق المكرونة اول حاجة، بعد كده هنبدأ في طاسة فيها زبدة وزيت. ماشي، ومعانا هنا بصل وفلفل الوان وفلفل اخضر، هننزل بيهم في الطاسة على طول والزيت يكون سخن. هننزل بالبصل الاول، يا دوبك يدبل نص تتبيلة كده، وطبعا هنرش طبعا عليه ملح كمان عشان يدبل بسرعة وينزل المية اللي فيه، فهيدبل بسرعة بإضافة الملح ده. بعد كده هنقلب، بعد كده زي ما انتوا شايفين دبل. هننزل بقى بفلفل الوان ونص جزرة مبشورة، ان دي طبعا بتدي للوصفة طعم مسكر وجميل جدا. يعني انتوا امشوا على نفس الوصفة بالظبط وانتوا مش هتعملوا غيرها بعد كده. بجد انا مش بجامل فيها، بس انتوا لو جربتوها هتصدقوا كلامي ده. كده بعد الخضار كله ما دبل معايا، هننزل بقى بالفراخ. ممكن تضيفوا هنا بدل الفراخ لحمة، انا ساعات بعملها كده وساعات بعملها كده، بتطلع تحفة برضو. يعني حاجة شبه النجرسكو، بس مش نجرسكو طبعا، لان النجرسكو بيعوز خضار اكتر من كده. انا اول ما ياخد الصدمة معايا هنقلب على الجنب التاني. معايا هنا ملح وبابريكا وفلفل وسبع بهارات. ماشي، هننزل عليهم على الخلطة كلها. بس انا طبعا هنا مرضتش اقلب لحد ما ياخد لون معايا، زي ما انتوا شايفين كده. كده خد اللون معايا. على فكرة ممكن تستكفوا بكمية الفراخ دي بس، وممكن تزودوا كمية الفراخ كمان. انا طبعا حطيت كمية قليلة لان انا كمان عندي فراخ كنت انا شايلاها في الفريزر. انا نزلتها برضو على الوصفة، بتبقى طعمها جميل برضو. مفيش اي فرق. بصوا بقى، كل ده هيدبل وهياخد من الطعم اللي موجود من الخضار والتوابل، كل ده هيديها طعم مسكر جدا. هنسيبها على نار هادية كده، كله يستوي وكله ياخد من طعم بعضه. هنبدأ دلوقتي بقى في البشاميل اللي اول مرة هتجربوه معايا مش هتنسوها تاني. معايا هنا كوبايتين من المية او 3 كوبايات وكوباية لبن. معايا هنا حوالي 6 معالق من النشا. ايوه نشا، ما تستغربيش، ما تحطيش دقيق خالص. لا هنضيف سمنه ولا زيت ولا اي الكلام ده، ولا هنحمر دقيق ولا الكلام ده كله. هنحط طبعا، انا حطيت 6 معالق هنا من النشا، وهزود لبن تاني. يعني انا حطيت 3 ميه و3 لبن. ممكن تحطي كله لبن عادي، بس انا بعملها بالطريقه ديت وجربيها، مش هتعملي غيرها بعد كده. ماشي، هضرب كل ده بقى طبعا بالهاند بلندر. لو ما عندكيش هاند بلندر كل ده يتعمل في الخلاط عادي، وده نتيجة اسرع عشان النشا تدوب بسرعة. وعلى النار طبعا. ومعانا هنا الملح ظبطته نص معلقة، وطبعا على النار وتقلبي وتخلي بالك منه عشان بيتقل بسرعة. بعد كده هنضيف قطعتين من الزبدة وحتة قشطة، ده ضروري واساسي في الوصفة، مش هينفع نستغنى عنه. احنا محطناش زبدة كتير ولا سمنة كتير ولا زيت ولا الكلام ده كله. كده طبعا بعد البشاميل ما جاهز معايا والمكرونة زي ما انتوا شايفين كده في الصينية، هنحط شوية من المكرونة وشوية من البشاميل. لازم الخطوة دي ضروري. وطبعا المكرونة تكون اكتر تحت اكتر ما تكون فوق، يعني الطبقة الاخيرة تكون خفيفة من المكرونة، لان القاعدة هي الاساس. زي ما انتوا شايفين كده، ما تقولوش ان انا مكتره البشاميل هنا، بس هو ده كده مظبوط، والعيار بتاعها مظبوط بالظبط. هنساوي طبعا عشان الخلطه اما تنزل تبقى واخده الصينيه كلها. هننزل بقى بالخلطه اللي احنا عملناها دي، خطيره خطيره خطيره، مش قادره اقول لكم على اللذاذه اللي فيها. وطبعا احط كبشتين كده من البشاميل على الفراخ، تديها طعم هايل. ولو مش حابه تحط بشاميل على الفراخ عادي برضو، بس طبعا ديت خطوه اساسيه عندي. بعد كده هنزل بباقي المكرونه.
ما تخافيش وما تقوليش ان كمية المكرونة قليلة، لا هي كده مظبوطة. انا قصد ده ان هي تكون خفيفة فوق، عشان بعد كده اما تشيلي قطعة البشاميل تعرفي تشيليها معاكي في ايدك، او تشيليها بالمعلقة او اي حاجة. هنزل بقى بباقي البشاميل ووزعه كويس واوريهالكوا كده بعد ما اخلصه. يدخل الفرن على درجة حرارة 180 وتولعي الشواية. وكده النتيجة زي ما انتوا شايفين هايلة هايلة. متنسوش الاشتراك في القناة وتفعلوا زر الجرس.